احكي لنا بالحب، حبيبتك اللي عايفتك واللي الليل ما تنام على مودها وتنزل لها قصائد واغاني. لا، شو السالفه؟ راحت. احكي لي. شو اسوي علاوي؟ سولف لي، سولف لي تفاصيل، خلي الناس تعرف. علاوي، اول مرة اشوف روحي مكسور. كسرتك؟ اي والله، اي بالعباس، الله يوفقها، تحكي صدق انت. راحت الزوجه. لا، هي فد انسانه يا اخي، بالقران راح. بعد ليش سبب المشاكل؟ المشاكل طرف ثالث علاوي. روعه ومؤدبه وكلش احبها، خسرتها. لا، ما مشتاق، اي لا والله مبين مشتاقين. وجه لها كلمة بابا على كاميرا، توجه لها كلمة. انا بخير والله، بس ما طول بعد. زين سالتك.